الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يا الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة بسطت رزقنا وأظهرت أمننا وكبت عدونا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. سبحانك وبحمدك لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك نواصينا بيدك ماء فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به الظلل واجعله شافعا لنا في قبورنا واجعله أنيسا لنا في قبورنا واجعله شافعا لنا يوم نلقاك. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا تحكيمه في حياتنا. اللهم واجعله دستورا لنا وقائدا لنا في حياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بر يا رحيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن أدرك ليلة القدر
فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها أولها وآخرها دقها وجلها علانيتها وسرها ما علمنا منها وما لم نعلمها. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك. لا إله إلا أنت ربنا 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 نسألك بأحب أسمائك إليك وأقربها زلفى لديك. اللهم ارض عنا رضا لا تسخط علينا بعده أبدا. اللهم أحلل علينا رضوانك فلا تسخط علينا بعده أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اعصمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم طهر قلوبنا. اللهم أصلح فساد قلوبنا. ربنا أصلح فساد قلوبنا. ربنا اصرف عنا السوء والفحشاء واجعلنا من المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيها نصيب برحمتك يا أرحم الراحمين. وجه قلوبنا إليك وجه قلوبنا إليك. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول ونعوذ بك من الرياء والسمعة ومن أن يحبط عملنا يا رحمن يا رحيم. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا فقراء ببابك مساكين ببابك نسألك مسألة من ذلت لك رقبته. نسألك مسألة من ذلت لك رقبته وخضع لك عظمته. اللهم إنا نسألك مسألة الذليل. نسألك مسألة الذليل مسألة الذليل مسألة الفقير يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. اللهم لا تأذن بانصرافنا إلا وقد أعطيتنا مسألتنا. لا تأذن بانصرافنا إلا وقد أعطيت كل واحد منا مسألته. اللهم يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا حي يا قيوم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم استجب دعاءنا. اللهم استجب دعاءنا. اللهم استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من دعاء لا يسمع. نعوذ بك من دعاء لا يسمع ومن عمل لا يتقبل. اللهم يا رحمن يا رحيم يا عالم البريات ويا مطلعا على الضمائر والنيات. اللهم حسن في الملأ الأعلى صورتنا. اللهم حسن مقامنا. اللهم حسن عندك مقامنا.
شماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارزقنا الأنس بقربك ولذة مناجاتك وحلاوة طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا عليم يا حليم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بك اللهم من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أعن علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وأمن وإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق وفضل علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم نج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، كن لهم عونا ومعينا ومؤيدا وظهيرا وناصرا وأمينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عن أمة محمد يا واحد يا أحد. اللهم اكشف الغمة عن الأمة، اللهم اكشف الغمة عن الأمة. اللهم ردنا إليك ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالكفرة الذين يقاتلون أولياءك ويصدون عن السبيل. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود ومن هاولهم والنصارى ومن ناصرهم. اللهم نج المسجد الأقصى من رجس يهود. اللهم نج المستضعفين عند المسجد الأقصى من رجس يهود. اللهم فك الأغلال عن المسجد الأقصى وارزقنا فيه صلاة قبل الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك واجعل عمله في رضاك وارزقه النقادة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان